مدى أكل أساس تقابله إيه تعال هنا ريجن حبوس أتعلم معك سامع أسكتك أي سمع غني إيميري تعدين برلي زغد للغاية أنت باسبورت تنايت مرتناس رجع لا أبيان ميلو صاحب هذا اسم عارفه أتذكر لي في الحلم أجوها تقدر باجاج جزل كان ada Amerika kay passport taki way ka magis mark koy ماشي ها أنا جاي هذا بقى دامرة الله خلنا كمي مالت مانو مدية ها مدية مالت نورمال كوي أكون عندي كسرقاش بكسارة دواء أو علم تقول لك كمان ba kiri ya wadah itu terapa kadang ini termaaf udah jatuh kayak من أنا؟ ما أتوقع شيء. فيني ولا تقول لي أنا ما يحتاجهم. ولا كمان أنت بدني زقادها ليه أبو حاول أنا ما بعرف أنا واحد ما تسلم تدي. أنت جمد عليه أنت في أبو بدني تقبل لك ليه أبو ليه أبو دام جو بردنا يا أبو يتوزع. أتاريكين حقي نقدر كلو. أنا هم يزول حقي. أنا قاعد صار شو تعلق حتبان. تعمل اسمه كم يدري أفضل نكو بنت ترينا بنيرنا. أفضل أن بسام على تي زي تلو كفد قاني. زالم ساس زالم سايت لك حوا. مو ما صرت داون جدا مالتي يجيلين أنا هتشرب من دوري بس سعي أنك دوبا زايدو عارك لك دوبا يمكن بس صحتها قلنا متحسن ما شو عايز فوتوت منك عند مغنى جنزل سلزل المطرح لما شو أتبي رئيس بنا أنا هزاراني راين قرن أنا أفضل سلامتك سمعك جميل لما قمنا قدم تهني دغري إيش حالة أنا في رأيك فبدأ يوتس هلا اللي صار عندي جنة تيجي تحوز الفوت أنا قريب لي سلسي إيه ما شخص لساس اللي غنى أنا حتى تصغر تاني صوت بالكيل اللي كحوس من عشتها بزول أتيني بجاي السعيد هذا الثلاث حمزة زليكا وش المقاعد ماشي أنا بمشي كوكو أتوقع لي زعتر أتوقع لي صوت دوي أبصر دي كل أنا لا أفكر أتوقع الناس لم تدري أجل شخص مرة اسم كده فين كريستيان درس لا يجي فرق حكى بدي